حلوين جاهزين. 1 2 3 go. قولكن هاي أصفر ولا أحمر؟ أحمر. أنا بقول أزرق ألبا. شو؟ أزرق. بقول أحمر. أنا بقول أحمر كمان. أنا بقول لونه بنفسجي. أنت إيش بتقول؟ بالتحدي إيش اللون؟ أنت أنا بقول أبيض. pink. لا. أنت إيش بتقول سمير؟ أحمر. أنا كمان أحمر. أنا ما بحب لون أحمر، معناته ممنوع تقول أحمر. أنا بقول فوسفوري جواتها. أنت بتحب فوسفور، لازم نقي مع ماما. لا. أنت إيش بتقول جوجو؟ جوجو. حلوين يوم تحدي كتير كبير. هيك هيك. ايدك لفوق. ورجيني عضلاتك جوجو. أشوف عضلات مين أكبر. عضلاتي اليوم تحدي كتير كبير. 1 2 3 let's go. اليوم تحدي كتير كبير. أطفال يا حلوين، اكتبوا تحت بالتعليقات تحلونا. جاهزين؟ مين راح ياكلها كلها كلها؟ مين راح ياكلها كلها كلها كلها؟ لا أنا. مين راح ياكلها كلها؟ أنا وهو بس. مين اشتراها؟ ما بابا. أنا أقوى مو صح؟ قصدي أكبر. أطفال يا حلوين، إذا عجبكم الفيديو اكتبوا تحت بالتعليقات. يا صوت. أتشعرك. وينو جوجو؟ وينو جوجو؟ باكل جوز. Oh no. أكل كلها. أكل كلها جوجو. شوفوا أكل كلها سمير. سمير ما عملت شيء. شوف أكلها كلها. جوجو وينك؟ جاد. شو هو بيعمل؟ ما بتعرفوا انه شعره صار بذرة الجبس، يعني عم يعض جواته. Wow جوجو ايش عملت؟ باكل جبس. جوجو. اسميلي. طيبة؟ شو حبيت؟ طيبة؟